سلام عليكم حبايب قلبي أبطال الشهادة الإعدادية في جميع أنحاء الجمهورية. يا رب تكونوا بخير وبصحة وسلام. بنبدأ مع بعض في الدرس الأول من الوحدة الأولى، فهات ملزمتك وتعالى ورايا. إحنا كنا فاكرين مع بعض إن العالم منقسم لإيه؟ قارة عالم قديم وقارات عالم جديد. قارة العالم القديم إحنا كده خلاص خلصناها. ما تيجي كده ناخد غطس في المنهج بتاعنا ونبص بص على قارات العالم الجديد. بيقول لك أول حاجة: يعد الموقع الجغرافي وتنوع مظاهر سطح قارات العالم الجديد من العوامل الأساسية التي أثرت في خصائص هذه القارات. يعني إيه مظاهر سطح؟ زي ما اتكلمنا، مظاهر السطح هي أي حاجة إحنا عينينا بتشوفها. بيقول لك إن مظاهر السطح دي من العوامل الأساسية، يعني حاجة أساسية، حاجة أنا ما أقدرش أستغنى عنها. العوامل دي أثرت في الخصائص بتاعة القارات دي. طيب قارات العالم الجديد ايه هي؟ امريكا الشمالية، امريكا الجنوبية اللي هم مع بعض الامريكتين، واستراليا وانتاركتيكا. طيب الانتاركتيكا دي احنا بنسميها ايه زي ما اخدنا في كورس الخرائط اللي انت لازم تشوفه؟ القارة القطبية الجنوبية. وطبعا اسمها قارة قطبية جنوبية يبقى تقع في اقصى جنوب الكرة الأرضية. أول حاجة عايز أتكلم فيها معاك هي موقع ومساحة قارات العالم الجديد. تعالى كده نبص على خريطتنا. أنا عندي هي قارة إفريقيا، قارة آسيا، قارة أوروبا، أمريكا شمالية، أمريكا جنوبية، أستراليا، أنتاركتيكا. اتكلمنا عن آسيا، أفريقيا، أوروبا، مش هتكلم عنهم في حاجة، إحنا برضو شرحنا عنهم أجزاء في كورس الخرائط اللي إحنا نزلناه. طيب قارة أمريكا الشمالية مساحتها كام؟ 24.2 مليون كيلو متر مربع. طيب عندي هنا قارة أمريكا الجنوبية 17.8 مليون كيلو متر مربع. طيب القارة القطبية الجنوبية 12.3 مليون كيلو متر مربع. طيب عندي قارة أستراليا آخر حاجة 7.8 مليون كيلو متر مربع. أنا قلت هنا مليار، عفوا، هي مليون كيلو متر مربع، كل القارات بالمليون، مفيش حاجة بالمليار. اخدت بالك من ايه؟ والله يا مستر انا اخدت بالي ان اكبر قاره في قارات العالم الجديد، ركز في الكلمه اللي انا قلتها، اكبر قاره في قارات العالم الجديد، مش اكبر قاره في وسط القارات السبع قارات اللي عندي. اكبر قاره هي قاره امريكا الشماليه في قارات العالم الجديد. طيب اكبر قاره بالعموم هي قاره اسيا، طبعا احنا عارفين الحوار ده، وبعدها قاره افريقيا اللي هي قارتنا. يليها في المساحه قارة أمريكا الجنوبية، يليها القارة القطبية الجنوبية، يليهم أصغر قارات مساحة هي قارة أستراليا. وقارة أستراليا هي قارة ودولة، يعني هي بتتكون من أستراليا، نيوزيلندا شمالية ونيوزيلندا جنوبية، وجزيرة اسمها جزيرة تسمانيا، وده هنتعرف عليه مع بعض. يبقى مساحة قارات العالم الجديد: أمريكا الشمالية مالها؟ تعد ثالث قارات العالم مساحة بعد مين؟ آسيا وإفريقيا، وتاليها أمريكا الجنوبية، ثم القارة القطبية الجنوبية، وبعدهم في المساحة أوروبا، وهنختم مع بعض بإيه؟ قارة أستراليا. تمام؟ فاكر الترتيب؟ تمام كده، يلا بينا نكمل. وقارة أستراليا زي ما قلنا هي أصغر قارات العالم من حيث المساحة. يبقى ترتيبنا بالظبط إيه؟ الترتيب ده عليا يا مستر؟ لا مش عليك، ولكن عايزك تبقى عارفه. إيه هو؟ أول حاجة آسيا، بعد كده إفريقيا، بعد كده أمريكا الشمالية، بعد كده أمريكا الجنوبية، بعد كده القارة القطبية الجنوبية أنتاركتيكا، بعد كده قارة أوروبا، وبعد كده نختم بحبيبتنا طنط أستراليا. يلا بينا نكمل مع بعض. الموقع الفلكي والموقع الجغرافي. يعني ايه موقع فلكي؟ يعني ايه موقع جغرافي؟ شرحناها في كورس الخرائط، وهفضل اكد على كورس الخرائط لان هو مهم. هتلاقيه في الاي اللي فوق، بتقدر تتفرج عليه، لازم تتفرج عليه برضو بسرعة. يعني ايه موقع فلكي وموقع جغرافي؟ الموقع الفلكي هو الموقع بالنسبة لخطوط الطول ودوائر العرض. طيب الموقع الجغرافي هو الموقع بالنسبة للأماكن المجاورة اللي هي اليابس والماء.
خطوط طول ودوائر عرض أكيد أنت طالع عارف تعريفهم. طيب يا مستر أنا مش فاكرهم. ببساطة خطوط الطول هي المسؤولة عن تحديد الوقت، اللي هو الوقت ما بين مكان لمكان مختلف. أبسط حاجة أذان شهر رمضان بتلاقيه بيأذن في القاهرة، بعد كده اسكندرية، وتلاقيه قبليها أذن مثلا في محافظات القنال، وبيأذن في أسوان في وقت، اسكندرية في وقت. ده هي لازمة خطوط الطول. طيب دوائر العرض هي المسؤولة عن تحديد المناخ، اللي هي بنقسم على أساسها الأقاليم المناخية زي إقليم البحر المتوسط، إقليم صحراوي، إقليم السافانا، إقليم معتدل، إقليم بارد. دي هي لازمة دوائر العرض. طيب الأمريكتين الموقع الجغرافي بتاعهم، تعالى كده نبص على الخريطة بعد كده نقرأ الكلام اللي عندنا. تعالى كده نبص، نمسح، نجيب الستيكة الكبيرة ونمسح. يلا بينا، بسم الله. تعال نتكلم على أمريكا الشمالية. اتجاهاتي شمال جنوب شرق غرب. تعال كده نرسمهم، الشمال الجنوب الشرق الغرب، عشان مش عايز أبهدل الخريطة. الشمال فوق عندي ايه هنا؟ هنا المحيط القطبي الشمالي، يبقى شمالا محيط قطبي شمالي. عندي ايه تاني بعد الشمال؟ انزل لي في الجنوب، عندي هنا خليج المكسيك والبحر الكاريبي. ولو انت فاكر لما اتكلمنا في كورس الخرايط ما كانش جنوب بس، كان في الجنوب الشرقي في الحتة دي كده. تمام. عندك ايه تاني؟ في الشرق المحيط الأطلنطي، وعندك في الغرب المحيط الهادي. تمام. طيب تعالي لي كده في قارة أمريكا الجنوبية، عندك في الشمال البحر الكاريبي، عندك هنا المحيط الأطلنطي شرقا، وعندك المحيط الهادي غربا، وتحت صغنن كده مثلث صغنن ملناش دعوة بيه لأن هي أصلا تبدو على شكل مثلث. طيب أنت أخدت بالك من إيه؟ إن أنا هنا عندي محيط أطلنطي وهنا محيط أطلنطي، يبقى هما بيشتركوا مع بعض في إيه؟ في الحدود الشرقية والحدود الغربية. تعالى كده نبص على بعض المعلومات اللي عندي. يبقى الموقع الجغرافي بيقول لك تتشابه الأمريكتين في الحدود الشرقية والغربية. إيه دليلك على كده؟ والله إن أنا يحدها من الشرق المحيط الأطلنطي. طيب المحيط الأطلنطي ده بيعمل ايه؟ يفصلها عن ايه؟ قارتي اوروبا وافريقيا. يبقى انا المحيط الاطلنطي شرقا يفصل قارتي امريكا الشماليه وامريكا الجنوبيه عن ايه؟ قارتي اوروبا وافريقيا. طيب ومن الغرب عندي المحيط الهادي. طيب المحيط الهادي ده بيفصلها عن اسيا واستراليا. هتقولي هي مش جنبهم، هفكرك ان خريطة العالم دائرية، الكرة الأرضية كروية الشكل، يعني المفروض أصلا بيضاوية بس هي الكرة الأرضية كروية الشكل. فأنا لما أقفل الورقة دي ألفها حوالين بعضها هلاقيها والله فعلا إن هي لو أنا قفلت الورقة دي وطبعتها على ورقة وقفلتها على بعض لأن هي بتقرب من أستراليا وآسيا. مفهوم؟ الله ينور عليك، مفهوم. طيب الموقع الفلكي، أمريكا الشمالية تقع في النصف الشمالي من الكرة الأرضية وتقع في النصف الغربي من الكرة الأرضية، يبقى في الجزء الشمالي الغربي من الكرة الأرضية. طيب دوائر العرض بتاعتك إيه؟ 7.5 شمالا حتى 83 شمالا، يبقى من 7.5 شمالا حتى 83 شمالا، وبين خطي طول 10 و168 غربا، يبقى 7.5 لحد 83 شمالا دوائر عرضك، ومن خطي طول 10 لحد 168 غربا. طيب انت يا امريكا جنوبية ايه نظامك؟ يقع معظمها في النصف الجنوبي للكرة الارضية. اخدت بالك معايا من كلمة ايه؟ معظمها، يعني مش كلها. ركز في الكلمة، افتكر معايا منهج تانية اعدادي كنا بنقول ايه؟ عندي قارة اسيا تقع معظمها في النصف الشمالي من الكرة الارضية ما عدا بعض الجزر الاندونيسية. افتكر كلمة معظمها، قلت لك صح وغلط، افتكر الكلمة. هنا برضو بيقول لك يقع معظمها. تعالى كده بص معايا على الخريطة بسرعة. اخدت بالك؟ ده دائرة الاستواء، ده الخط اللي بيقسم العالم لجزء شمالي وجزء جنوبي. اي حاجة فوقيه يبقى شمالي، تحتيه جنوبي. شايف الخط فين نازل فيها؟ اغلبيتها في الجزء الجنوبي، عشان كده قلت معظمها، ما عدا الحتة الصغننة اللي فوق دي في الجزء الشمالي.
فعشان كده قلت ايه معظمها، على عكس امريكا الشمالية فهي تقع بالكامل في الجزء الشمالي من الكرة الارضية. وركز في كلمة معظمها لان هو ممكن يلعب لك عليها في اسئلة الصح والغلط. تمام. وتقع في النصف الغربي للكرة الارضية. يبقى الاتنين بيتشابهوا ان هما فين؟ في الركن الغربي، في الركن ايه الغربي. وبين دائرتي عرض 12 شمالا حتى 56 جنوبا. يبقى دوائر عرضك في امريكا الجنوبية ايه؟ 12 شمال 56 جنوب. وخطي طول 35 81 غربا، خطي طول 35 81 غربا. طيب طنط استراليا مالك؟ تعالى كده نبص عليها، شمال جنوب شرق غرب اتجاهاتنا حافظينها. تعالى نبص شمال اهو، جنوب شرق غرب. نبدأ بالشمال. والله في الشمال عندي بحر اسمه أرافورا وبحر تيمور. يبقى بحر أرافورا وبحر تيمور حبايبنا اللي كانوا معانا في كورس الخرايط فاكرين أكيد الكلام ده. في الجنوب المحيط الهندي، في الجنوب المحيط الهندي. وعندك هنا المحيط الهادي وهنا المحيط الهندي. ايه ده مستر، هو المحيط الهندي بيحاوطها من جهتين؟ الله ينور عليك. يبقى تظهر قارة استراليا على شكل جزيرة كبيرة. يبقى قارة استراليا تحيط بها المياه من جميع الجهات، ويحدها شمالا بحرين أرافورا وتيمور. يحدها شمالا بحرين ايه؟ أرافورا وتيمور. ويحدها جنوبا وغربا، جنوب وغرب ايه؟ المحيط الهندي. وشرقا اتجاه الشرق عندي محيط هادي. طيب موقعك الفلكي تقع في النصف الجنوبي والشرقي. يبقى في النصف الجنوبي الشرقي. ركز، انا كده عندي امريكا شمالية شمالي غربي، امريكا جنوبية جنوبي غربي، وتقع معظمها في الجزء الجنوبي، معظمها مش كلها. طيب قارة أستراليا في النصف الجنوبي الشرقي بأكملها، حيث تقع بين دائرتي عرض 10 و44 جنوبا، من 10 و44 إيه جنوبا. وخطي طول 113 لحد 178 شرقا، من 113 لحد 178 شرقا. تقول لي كده يا مستر أهمية الموقع الجغرافي والفلكي لقارات العالم الجديد. ليهم كم أهمية؟ 3 أهميات: استراتيجية، اقتصادية، وحضارية. تعال نبدأ مع بعض بالأهمية الاستراتيجية. يعني ايه أهمية استراتيجية؟ هي الأهمية في وقت الحرب ووقت السلم. الأهمية الاستراتيجية تيسير التجارة العالمية، حيث تعد قناة بنما. أنا عندي قناة هناك اسمها قناة إيه؟ بنما، من أهم الممرات المائية في العالم، حيث تربط بين المحيطين الأطلنطي والهادي. طيب ده ساعدنا على إيه؟ إن إحنا نختصر آلاف الكيلومترات التي تقطعها السفن. خريطتك ويلا بينا نبص مع بعض. فين تعالى نمسح الدنيا عشان دنيتنا هنا ملعبكة جامد. تمام كده. نجيب اللون الأحمر. تمام. هنا كده زوم معايا، زوم. الحتة دي كده فيها قناة اسمها قناة بنما. دي ما بين الأمريكتين الشمالية والجنوبية، يعني دي بتربط ما بين المحيط الهادي والمحيط الأطلنطي لأن هي هنا. طيب لو أنا عندي سفينة عايزة تيجي من قارة مثلا أستراليا، طبعا هتعمل ايه؟ هتروح ماشية كده تفضل ماشية لحد ما تعدي من هنا وتيجي تعدي من هنا. تمام. بقيت انا كده رابط المحيط الهادي بالمحيط الأطلنطي عن طريق قناة اسمها قناة بنما. طيب الأهمية الاقتصادية، أدى الموقع الفلكي للأمريكتين أدى لإيه؟ تنوع النظم البيئية بهما. يعني إيه نظم بيئية؟ هي نظم الحياة على سطح الأرض. لما أنا الموقع الجغرافي معنى ان النطاق الفلكي بتاعي كبير، فانا كده عندي تنوع في المناخ، فتنوع المناخ بيؤدي الى تنوع النبات الطبيعي، وتنوع النبات الطبيعي بيؤدي الى تنوع الحيوانات، وتنوع الزراعة، وتنوع الانشطة الاقتصادية. كل ده بسبب الموقع الفلكي، حيث تمتلك قارات العالم الجديد احتياطيات كبيرة من بعض المعادن. عندنا هناك
معادن ليها معدل احتياطي كبير زي اليورانيوم والحديد في أستراليا، كما توجد في الأمريكتين كميات كبيرة من مصادر الطاقة الأحفورية اللي هي الطاقة بتاعة الحيوانات اللي ماتت واتحللت زي البترول والغاز الطبيعي. وبرضه بيمتلكوا مساحات كبيرة من الأراضي الزراعية، عندنا هناك مساحات كبيرة جدا تنفع وتصلح لعملية الزراعة. طيب الأهمية الحضارية، بيقول لك ظهرت في قارات العالم الجديد العديد من الحضارات القديمة. طيب قول لي كده أمثال على الحضارات دي. المايا والإنكا في الأمريكتين، المايا والإنكا فين؟ في الأمريكتين. وتعد قارات العالم الجديد مركز لإيه؟ لالتقاط الثقافات الأوروبية والإفريقية والأسيوية نتيجة لكثرة الهجرات إليها. انت لو نزلت دولة زي أمريكا مثلا هتلاقي فيها زنوج جايين من إفريقيا، هتلاقي فيها آسيويين، هتلاقي فيها أوروبيين. كل دول بيجوا لأن سواء اللي جاي فرصة دراسة، جاي فرصة عمل، جاي لأي سبب، فتلاقي فيها ثقافات كتيرة جدا. وهنتعرف مع بعض، احنا عندنا درس تفصيلي هنتعرف فيه على حضارات المايا والإنكا. تعال نتكلم في مظاهر سطح قارات العالم الجديد. ايه هي مظاهر السطح اللي انا عايزك تعرفها؟ اول حاجة ناخد مظاهر السطح الموجودة في قارة امريكا الشمالية. الجبال، جبلين الابلاش وروكي. جبال ايه؟ الابلاش وروكي. تعالى كده نبص عليهم. دي كده جبال روكي، بعد كده جبال الابلاش. تعالى نبص عليهم، بيقول لك تقع في شرق القارة اهي، شرق القارة جبال الابلاش، ودي في غرب القارة. يبقى الابلاش شرق القارة، خد حرف الشين ده مع حرف الشين ده، يبقى الابلاش في شرق القارة، الابلاش في شرق القارة، الابلاش في شرق القارة. طيب جبال روكي في غرب القارة. طيب أهميتهم، يشتهر كلاهما بغناهما بالمعادن. يعني أنا هناك عندي معادن حديد بقى، ذهب، نحاس، فوسفات، منجنيز، ايا كان، وانهما مراكز للسياحة. يبقى بستفيد منهم في اللي انا بعمل عملية التعدين، وليهم اهمية سياحية. طيب الهضاب اللي عندي، تعال نبص مع بعض. امريكا الشمالية فيها هضاب كتير، ولكن انا عايزك تعرف دلوقتي هضبة واحدة بس، هضبة لبرادور. هضبة ايه؟ لبرادور، مش الكلب، دي هضبة. هضبة لبرادور دي مكانها فين؟ مكانها هنا. بص ناحيتها البحر ده او الخليج ده. لما تشوف الخليج ده اللي هو خليج هيدسون، يبقى ولو قال لك مثلا عمل لك هنا على رقم 1 وقال لك دي هضبة ايه، قول له هضبة لبرادور. طيب مالها؟ تقع في شمال شرق القارة. يبقى الجبال اللي عندي، انا عندي الابلاش في شرق القارة، وعندي روكي في غرب القارة. طيب هضبة لبرادور، ركز احنا دول كانوا جبال، دي هضبة، واحنا طبعا عارفين الفرق ما بين الجبل والهضبة. طيب هضبة لبرادور في شمال شرق القارة، وتجري بها أنهار صغيرة كثيرة الشلالات. طيب الأنهار اللي بتجري فيها هو زي ما انت شايف فيه أنهار بتجري فيها. الأنهار دي لما جرت احنا استفدنا منها في حاجة؟ والله ده احنا استخدمناها في توليد الطاقة الكهرومائية. يبقى ما النتائج المترتبة على جريان انهار صغيرة كثيرة الشلالات في هضبة لبرادور؟ والله هقول له ان انا استخدمتها في توليد الطاقة الكهرومائية. تمام. بعد كده بتكلم معاك في السهول. السهول عندي نوعين، فيضية ساحلية. السهول اللي عندي ايه؟ سهول فيضية، سهول ساحلية. طيب السهول الفيضية، تشغل السهول الفيضية بقارة امريكا الشمالية مساحة كبيرة من القارة. يعني معظم مساحة قارة امريكا الشمالية ايه؟ سهول فيضية. يبقى ممكن يقول لك صح ولا غلط؟ صح ولا غلط؟ معظم مساحة أمريكا الشمالية تتكون من سهول فيضية. تقول لي صح. أهمها السهول الوسطى، دي ما بين جبال الأبلاش وجبال روكي. يعني من الشرق للغرب. منين؟ من الشرق عند جبال الأبلاش للغرب عند جبال إيه؟ روكي.
ويجري بها نهر اسمه ايه؟ نهر الميسيسيبي. نهر ايه؟ الميسيسيبي. يبقى بيجري فيها نهر اسمه نهر الميسيسيبي. وروافده يعني الروافد بتاعته الذي يعد من اطول انهار القارة ويصب في خليج المكسيك. انا عايزك كده ايه تبص معايا على الخريطة اهو. ده نهر الميسيسيبي، شايف؟ ماشي اهو، ماشي بينزل المية بتاعته اخر مكان بتنزل فيه في خليج المكسيك. تمام. انا اهم عندي حاجة انك تشوف بعينك. طيب بالنسبة للسهول الساحلية انا عندي حاجتين، ما انا عندي ايه؟ محيطين بيحدوها، سهول المحيط الهادي وسهول المحيط الاطلنطي. سهول المحيط الهادي بيقول لك تمتد على طول السواحل الغربية للقارة. تمام. تتسم معظم اجزائها بالضيق. يعني ايه؟ يعني ضيقة. تمام. طيب بما تفسر ليه؟ بسبب اقتراب سلاسل الجبال الغربية من الساحل. أنا عندي جبال إيه في الغرب؟ جبال روكي في الغرب. والله بقول لك إن سلاسل جبال روكي دي قريبة جدا من خط الساحل، فده أدى إلى ضيق معظم الأجزاء بتاعة سهول المحيط الهادي. طيب سهول المحيط الأطلنطي. سهول المحيط الأطلنطي موجودة في السواحل الشرقية للقارة. مالها؟ تتسم بأنها أكثر اتساعا وتكثر بها الخلجان. طيب ده عاد علينا بفايدة؟ والله ده ساعد على إنشاء الكثير من المواني الطبيعية. فاكر كثرة التعريج بتؤدي إلى إنشاء المواني الطبيعية. طيب الجزر اللي فيها بيقول لك تنتشر كثير من الجزر في قارة أمريكا الشمالية. أكبرها مساحة هي جزيرة جرينلاند، اللي هي جزيرة تابعة للولايات المتحدة الأمريكية. هي كانت تبع كندا، ولكن كندا بعتها لأمريكا، للولايات المتحدة الأمريكية. تعال قول لي كده، قارة أمريكا الجنوبية إيه مظاهر السطح بتاعتك؟ تعال نتكلم على الجبال. عندي سلسلة جبال الإنديز. سلسلة جبال إيه؟ الإنديز. فين الإنديز؟ في الجزء الغربي من القارة أهو، في الغرب أهي، دي كده جبال الإنديز، وهي أطول سلسلة جبلية في العالم. يبقى أطول سلسلة جبلية، سلسلة زي ما أنت شايف عبارة عن سلسلة لازقة في بعضها، هي سلسلة جبال الإنديز. وتعد مخزن عالمي للنحاس والقصدير. معنى اللي أنا أقول لك مخزن عالمي إن هي مليانة إيه؟ نحاس وقصدير. يبقى مين اللي بتعد مخزن أو اللي فيها كميات كبيرة جدا من النحاس والقصدير؟ هي جبال الإنديز اللي موجودة في الجزء الغربي من قارة أمريكا الجنوبية، وهي أطول سلسلة جبلية فين؟ في العالم. الهضاب، عايزك تبصلي على هضبة البرازيل. فين هضبة البرازيل؟ في البرازيل، مش محتاجة. طيب تقع في شرق أمريكا الجنوبية، وتعد أكبر هضاب القارة من حيث إيه؟ المساحة. عينك الجميلة وبصلي، هضبة البرازيل أهي موجودة فين؟ في شرق القارة، ودي أكبر الهضاب في القارة من حيث المساحة. وتعد المصدر الرئيسي للعديد من الثروات المعدنية فين؟ في البرازيل. ممكن يقولك إن الدخل القومي بتاع البرازيل يعتمد على مظاهر السطح بها، صح ولا غلط؟ والله صح، ده بيعتمد على هضبة البرازيل اللي فيها ثروات معدنية كتيرة. طيب بالنسبة للسهول، عندي سهول فيضية وسهول ساحلية. نكبر مع بعض. بيقول لك تشغل السهول الفيضية مساحة كبيرة من قارة أمريكا الجنوبية، زي سهول الأمازون، تعد من أوسع السهول الفيضية في العالم. يبقى إيه هي أوسع سهول فيضية؟ خلي بالك أنا قلت لك إيه؟ أوسع مش أطول. أطول نهر النيل اللي موجود عندنا في مصر طول، تمام. أوسع يعني العرض بتاعه. ويجري بها نهر الأمازون الذي ينبع من جبال الإنديز غربا ويصب في المحيط الأطلنطي. تعالى كده نبص مع بعض على حاجة. يبقى عندي هنا نهر الأمازون اللي هو بينبع منين؟ من جبال الإنديز اللي هي موجودة في الغرب، بيفضل ماشي لحد ما يصب في المحيط الهندي في الشرق.
يبقى ممكن يقول لك ان نهر الامازون يقطع قارة امريكا الجنوبية. يعني ايه كلمة يقطع؟ يعني بيقطعها، بيمر فيها كده. صح ولا غلط؟ والله صح، ده ماشي من الغرب للشرق. عفوا عاملها اتجاه الشمال، الشين اتجاه الشمال، الشرق الرمز بتاعه حرف القاف. تمام، القاف. عفوا على اللخبطة دي. وتكثر بها المستنقعات والبرك، وتغطيها مساحات كبيرة من الغابات المدارية المطيرة. بتغطيها مساحات كبيرة من غابات مدارية مطيرة. سهول المحيط الهادي، سهول المحيط الهادي تتسم بأنها شديدة الضيق. ليه؟ والله أنا عندي إيه هناك؟ عندي جبال الإنديز. يبقى هي ضيقه ليه؟ بسبب اقتراب جبال الانديز من الساحل. مش محتاجه، بص ما لسه قايلها فوق، بسبب اقتراب سلاسل جبال الانديز من ساحل المحيط. مش محتاجه. طيب سهول المحيط الاطلنطي مالها؟ تتسم بثلاث حاجات: باتساعها وانبساطها. يعني ايه انبساطها؟ هي مش بتضحك، انبساطها اللي هي واسعه، مفتوحة، المساحة بتاعتها كبيرة. تنتشر بها المستنقعات وتكثر بها الموانئ الطبيعية، واحنا عارفين ان الموانئ الطبيعية بتنشأ بسبب كثرة التعاريج. طيب الجزر اللي عندك بيقول لك تنتشر كثير من الجزر في قارة أمريكا الجنوبية، زي جزر فوك لاند، زي جزر فوك لاند دي في المحيط اللي هي الأطلنطي. في المحيط إيه؟ الأطلنطي. تعالى كده نبص عليه. فين المحيط الأطلنطي عندي؟ ده كده المحيط الأطلنطي. انزل لتحت، ده برضه هو أطلنطي، كل ده أطلنطي. أهي جزر فوك لاند، جزر إيه؟ فوك لاند. تمام. طيب طنط أستراليا، تعال نبص على الجبال اللي فيها. بيقول لك يوجد في استراليا العديد من السلاسل الجبليه. طيب اهم حاجه عندي هي جبال الحاجز الكبير. جبال ايه؟ الحاجز الكبير. هي دي كده جبال الحاجز الكبير. موجوده فين؟ في شرق القاره. موجوده فين؟ في شرق القاره، التي تكسوها مساحات كبيره من الغابات. يعني بتغطيها مساحه كبيره من الغابات، تسقط عليها الامطار لذا تنبع منها الانهار. يبقى جبال الحاجز الكبير تسقط عليها الأمطار لذلك تنبع منها الأنهار. تسقط عليها الأمطار لذلك تنبع منها الأنهار. هتيجي كده حبيب قلبي أعرفك أهمية جبال الحاجز الكبير. بيقول لك تعتبر منطقة جذب سياحي. تعتبر إيه؟ منطقة جذب سياحي، بتجذب السياح ليها. عشان نعمل فيها إيه؟ رياضة التزلج وتسلق الجبال. السياح بيجوا يعملوا نشاطين أو رياضتين. إيه هما؟ رياضة التزلج ورياضة التسلق. تسلق إيه؟ الجبال. الهضاب بيقول لك تشغل هضبة غرب استراليا نحو ثلثي مساحة القارة. قلت لك ايه ثلثي؟ يعني ايه ثلثي؟ يعني 2/3. 2/3 اللي هو ايه؟ الثلثي. ويغلب عليها الطابع الصحراوي. فين هي؟ اهي هضبة غرب استراليا بتغطي ايه؟ ثلثي المساحة. طيب بيغلب عليها ايه؟ الطابع الصحراوي. السهول اللي عندي سهول فيضية، سهول ساحلية. سهول فيضية، سهول ساحلية. توجد في استراليا مساحات محدودة من السهول الفيضية. مساحات محدودة يعني قليلة. ليه؟ ويرجع ذلك الى قلة الانهار الدائمة فيها. معظم انهارها موسمية الجريان. يعني ايه دائم ويعني ايه موسمي؟ دائم يعني المية بتجري فيه طول السنة. طيب موسمي ليه موسم، يا صيف يا شتاء. طيب اهم الانهار اللي في القارة عندي نهرين، ماري ودارلينج. ماري ودارلينج، نهري ماري ودارلينج. تعالى كده نبص عليهم، لازقين في بعض، اخوات. ماري ودارلينج موجودين ناحية جبال الحاجز الكبير. جبال الحاجز الكبير اللي اخده شكل البق الكبير ده، هي افتكرها كده. جبال الحاجز الكبير اخده الكيرفات جميلة دي كده، وجنبها نهري ماري ودارلينج. تعال نبص عليهم. يصبان في الخليج الاسترالي الكبير. فين ده؟ اهو هم دول بيصبوا فين؟ في الخليج الاسترالي الكبير. تمام تمام. طيب سهولة الساحلية، تمتد السهولة الساحلية بقارة استراليا في شكل شريطي حول القارة. في شكل ايه؟ شريطي. تتسم بانها ضيقة من ناحية الشرق، نفس اللي قلناه في قارة امريكا الشمالية. هقوله لك دلوقتي
في استراليا، وطبعا لسه مخلصينه في امريكا الجنوبيه. ايه السبب؟ لاقتراب جبال الحاجز الكبير من ساحل المحيط الهادي. لاقتراب جبال ايه؟ الحاجز الكبير من ايه؟ ساحل المحيط الهادي. لسه قايلينها، كلام بيتكرر لحد دلوقتي، منهجنا سهل. طيب الجزر، بيقول لك تعد جزيره تسمينيا. جزيره ايه؟ تسمينيا من اشهر جزر قاره استراليا، بتتميز بجمالها الطبيعي وتنوع تضاريسها. يعني بدل ما قلت لك جمال طبيعي وتنوع تضاريس، يبقى دي ملتقى للجذب السياحي. كده نكون خلصنا مع بعض الدرس الأول من الوحدة الأولى. وبس على كده، أشوفك على خير الحصة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.